السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض وصفة سهلة وبسيطة لعشاق الشوكولاتة، للي عامل دايت وكمان مرضى السكر. هنعمل مع بعض كوكيز الشوفان. يلا بينا كده نبدأ ونسمي الله مع بعض. المقادير بإذن الله سهلة وبسيطة. عندي المقادير بتاعتي: كوباية من دقيق الشوفان او الشوفان المطحون، او دقيق ابيض، او دي الحبة الكاملة، او التلاتة على بعض حسب الرغبة. 3 معالق من اللبن، 3 معالق من عسل النحل، 3 معالق كاكاو خام، و50 جرام زيت او زبدة او سمن بلدي. زيت او زبدة او سمن بلدي. هتقولوا لي ازاي دايت؟ هقول لكم واشرح لكم واحنا بنعمل مع بعض. عندي بيضة وفانيليا ومعلقة صغيرة من القرفة. يلا بينا نبدأ مع بعض. الوصفات سهلة قوي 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 ان شاء الله. بإذن الله هنعملها في وقت بسيط جدا ومش هتاخد معانا اي مجهود. اول حاجة ببدأ بيها، بجيب عندي الطبق، بضرب البيض مع العسل مع الزيت او السمن البلدي. بضرب البيض مع العسل والزيت. طيب، زيت ايه؟ زيت زيتون او زيت نباتي او سمن بلدي او زبدة، حسب اللي انت هتستخدميه. انا بعملها دايت، خلاص يبقى زيت زيتون او سمن بلدي. طيب انا بعملها عادي بالدقيق الابيض، خلاص بقى حطي زبدة كده واتعاملي عادي جدا. طيب ممكن استبدل السكر، العسل الابيض بعسل اسمر، او ينفع ممكن استبدل العسل بسكر دايت، او طبعا هتبقى هايلة جدا. انا هنا بضرب السكر مع البيض، او بضرب البيض مع العسل، بضربهم كويس جدا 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 لغاية لما يختلطوا مع بعض بشكل حلو. طيب ايه كمان؟ بعد كده هنزل بيه الدقيق. قلت لكم عندي الدقيق، لا اما دقيق شوفان، لا اما دقيق الحبه الكامله، لا اما دقيق ابيض عادي لو انا ولا مريض السكر ولا بعمل دايت. عليه ايه؟ عليه معلقه كبيره بيكنج باودر، واقلبهم كويس جدا كده لغايه لما يشربوا السوائل بتاعتي. بعد كده هنزل عليهم بايه؟ هنزل عليهم بالكاكاو الخام. الكاكاو الخام بيبقى حلو قوي، ونقي نوع كويس. كل ما النوع كان كويس كل ما يبقى طعم الشوكولاته فيها قوي. ايه كمان؟ هقلب كويس وبعدين انزل بيه اللبن. هنا التقليب هو ده العامل الاساسي في الكوكيز بتاعنا. كل ما بقلب كويس والدقيق بيشرب من المكونات كل ما الطعم بيبقى احلى. بعد كده عشان اسهل الضرب شوية هنزل بيه ايه؟ هنزل بيه اللبن والقرفة. هنزل باللبن والقرفة واضرب كويس. ده شكلها بعد ما عجنتها كويس قوي. ابدأ اشكلها كور زي ما انتوا شايفين، وهدخلها الفرن على درجة حرارة 180 لمدة ربع ساعة. طيب انا عايزة بقى ازين كده وادلع نفسي، بكون محضرة شوكولاتة دارك مسيحاها على حمام مائي، واي بقى مكسرات كده للتزيين. وببدأ كده انزل الكوكيز بتاعتي في الشوكولاتة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده عشان تفتح النفس اكتر. ودي شوكولاتة دارك، طبعا بيبقى الكاكاو بتبقى مرة جدا وما فيهاش سكر. وابدأ ازين زي ما انتوا شايفين كده بشوية